Hello, hello, مرحبا بكم في ma chaîne YouTube. Si c'est la première fois que vous êtes à la chaîne, dites-moi une petite pause ou abonnez-vous, comme ça vous allez m'encourager. Sinon, j'aimerais féliciter les gens qui ont نجحوا في الباك واللي ما حالفهمش الحظ. العام الجاي ها هو كاين. Donc, en fait, ces derniers temps, je reçois plein de messages, que ce soit Instagram ou Facebook. Là, كيفاش باش نمشي لكندا، كيفاش لا بروسيدور، باش نحنا دفعنا لكامبوس فرانس و اوني با اكسبتي، واش فرنسا حتى هي عندها كامبو اون فيت كندا واش حتى هي عندها كامبوس كندا. Bref, let's pause. J'ai fait des petites recherches sur YouTube en fait. Il y a quasiment aucun Marocain qui explique la procédure du Canada. Certes, il y en a plusieurs qui ont la procédure du Campus France, mais celle du Canada, mis à part, je crois, des Algériens, il faut sachez que la procédure ça diffère d'un pays à un autre. Donc, قلت علاش ما نديرش نقدروا نقولوا une suite دي فيديو اللي كل مره غادي نهضر فيها على شي حاجه كتعلق على لي زيتود في كندا. دونك هاد لا بروميير فيديو ديالنا ديال اليوم غادي تكون كتهضر على لادميسيون ياك في لونيفرسيتي. دونك غادي نهضروا على لادميسيون وغادي نهضروا على البروسيدور ديال الفيزا. خليكم معايا، يلا نبدا. انا اول حاجه درت دي نوت هنايا كون صا باش ما نتلفش. اول حاجه اللي بغيتكم تعرفوا سي كو لا بروسيدور ديال حنايا ديال كندا اي تري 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 ديفيرونت على سيل دو كامبوس فرانس، وسهله بزاف بزاف بزاف. vous pouvez pas imaginer à quel point زعما الناس اللي داروا ils ont suivi la procédure ديال كامبوس فرانس قولوا لي واش بصح صعيبه ولا لا. انا بيرسونيلمون لا بروسيدور كامبوس فرانس درتها 3 fois. La première ديالي في الباك في 2011 و c'était aussi simple صراحه على هاد الشيء هذا. لا درتها ابري لي كلاس بريبا اوكي وعاودتها. المهم فريمون عندي اون هيستوار مع كامبوس فرانس. باش ما نهضرش على الموضوع نبدا. دونك اول حاجه كما قلت لكم لا بروسيدور سهله بزاف. اول حاجه شنو كنديرو؟ كنجلسو مع راسنا كنقولوا بون انا شنو بغيت نكمل قرايتي، كو سوا ابري الباك، ابري البوك، ابري ليسانس، ولا ميم ابري الماستر ديالك من المغرب. كتقول بون فوالا انا هاد الدومين هذا هو الدومين اللي باغي، هو الدومين اللي قاد لي، هو الدومين اللي نقدر نعطي فيه. دونك انا عندي واحد، المهم كل واحد كيكون عنده دوسي ديالو ياك. اون فوا غادي نعرف انا راسي فاش بغيت نكمل، غادي ندخل غادي نطابي في جوجل، غادي ندير مثلا اعطيكم مثلا عندك ليسانس جو سي با كوا، عندك ليسانس في لا ليتراتور ياك. جاني لا ليتراتور سهله باسكو عندك ليسانس في ليتراتور في المغرب. اوكي بغيت نكمل اون ميتريز في ليتراتور. الميتريز هي ليكيفالون ديال الماستر ديالنا. اوكي باش نتفاهم بهذا اللونغاج هذا. لا ليسانس عندهم هي البكالوريا، الماستر هي لا ميتريز، دكتوراه. الباك ديالنا حنا بالمغرب عندهم ديبلوم ديتود سكوندير. اوكي سي الوغ بغيت نكمل لا ميتريز. دونك غادي ندخل لجوجل. شنو غندير مثلا ميتريز اون ليتراتور فرونسيز كيبيك، بروفانس دو كيبيك. انا نهضر على بروفانس، نهضر على لا بروفانس ديال كيبيك، ما غاديش نهضر او بلو بريسيزامون غادي نهضر على مونريال pour être clair, parce que les autres provinces كل حاجه و كل province ديفير على اخر. انا غنهضر على لا بروفانس ديال كيبيك، على لا فيل دو مونريال. اوكي
غادي ندخل غادي نشوف انا لي زونيفرسيتي اللي كاينين في مونريال واللي عندهم بروغرام مثلا ديال ميتريز اون ليتيراتور ولا ميتريز اون ماتيماتيك فينانسيير ماتيماتيك ستاتيستيك اون بيوشيمي سونتي بريف. اوكي عندي بزاف ديال لي زونيفرسيتي ياك. اول حاجه غنعطيكم مثلا غتلقى لونيفرسيتي لودام لونيفرسيتي دو مونريال ياك. كاين يونيفرسيتي ديال لوكام هي لونيفرسيتي دو كيبيك ا مونريال. غتلقى مثلا لونيفرسيتي ديال شيربروك. اوكي شنو اخر كونكورديا يونيفرسيتي غتلقى ميغيل يونيفرسيتي. دونك غتلقى مجموعه ديال لي يونيفرسيتي. اوكي تفهمنا. غادي تشد ورقه غادي تقول tu vas faire la comparaison مثلا ميتريز ولا الباكالوريا ولا بريف لو بروغرام اللي انت باغي دير ولا اللي انت باغا دير غادي تقلب عليه في لي يونيفرسيتي هادو كاملين بيهم. اوكي غادي نشوف انا هاد البروغرام هذا اللي قلبت عليه شنو هما. اول حاجه لي كونديسيون دادميسيون هذه اول حاجه كنشوفو. غادي تلقى مثلا انا نعطيكم مثال اوكي غتلقى مثلا في لودام لونيفرسيتي دو مونريال شنو غتلقى فيها. غتلقى مثلا في كونديسيون دادميسيون باش دير هاد البروغرام هذا طالبين لك 3.2 على 4.3 اللي هي ان بوبري 12 على 20 ياك. غنشوف راسي بانني انا ما عنديش 12 عندي حتى شونس ولا عندي 10 شنو غندير. غندوز لونيفرسيتي الاخرى غنلقى مثلا اللي كان طالبه بان باغمي لي كونديسيون ديال لادميسيون بان يكون عندك يكون عندك هاد لو سوي ديال 10 الفوق مثلا. اوكي تفهمنا. دونك اللي بغيتكم تفهموا هاد الهضره هادي سيكو غنهزو ورقه غادي نديرو فوالا غنكتبو فوالا لو بروغرام ديالنا اللي حنايا بغيناه. لونيفرسيتي دو مونريال مثلا ها هي لي كونديسيون d'admission, l'UQAM هما les conditions d'admission, Sherbrooke هما University of Concordia McGill. فهمتوا اللي بغيت نقول لكم. دونك غادي نشوف انا si je réponds ديك les critères les conditions d'admission. ok donc انا شفت البروغرام انا جو ريبون انا n'importe quelle université جو ريبون ليها. او ثاني حاجه شنو كندخل نشوفو غندخل نشوف مثلا ثاني حاجه غندخل نشوف لي بروغرام اللي كيقراو زعما لي كور اللي كيقراو اون جينيرال 99% راه لي ميم كور اللي كيقراو في هاد اليونيفرسيتي في هاد اليونيفرسيتي في هاد اليونيفرسيتي. زعما البروغرام الا اختاريت انا ماتريز في المات راه لي ميم كور اللي كيتقراو. اوكي دونك هاد النقطه بالضبط زعما فهمتي زعما ممكن نيجليجيوها. ثالث حاجه غنشوف لو كو d'admission. oui les frais de scolarité diffèrent d'une université à une autre. دونك غادي ندخل وغادي نشوف لو كو d'admission في اليونيفرسيتي هادي واش نصلح اليونيفرسيتي هادي غنشوف على حسب لي مويان ديالي وغادي نتسجل في ديك اليونيفرسيتي. اوكي احنا اول حاجه سيتي لو شوا ديال البروغرام بهاد لي ريشيرش ابروفوند اللي درنا. ثاني حاجه هي خصنا نفعو نبوستوليو لا كانديداتور. دونك لا دوزيام ايتاب شنو هي on va entrer en contact avec l'université. اول حاجه ملي كنشوفو اون فيت لو بروغرام كتكون عندنا واحد لاكاف كيقول لك effectuer une demande ولا faire une candidature ولا المهم ديك ليكسبرسيون اللي غتكون مكتوبه كتبرك عليها. اوكي هاد الشيء بيان سور خصنا نكونوا لي كونديسيون دادميسيون خصنا نكونوا اون ريبون ديك لي كونديسيون. اوكي واخا غادي ندخلو غادي نعمرو الفورمولير ديالنا اون لين غادي نصيفطو لهم باش pour faire l'étude ديال الدوسي ديالك كيطلبوا لك بانك غادي تخلص لي فري دادميسيون. اوكي les frais d'admission المهم انا ce qui est sur l'université de Montréal pour une maîtrise je crois que المهم واش 96 ولا 97 دولار ce
كيفو واحد 800 درهم. اوكي هاد 800 درهم اللي نتينا غادي تخلصها tu vas la payer en ligne بلا كارت بانكير international ولا لا كارت بانكير فيزا ولا pour les étudiants vous pouvez créer un compte CIH راه كاينه لا dotation internationale compte CIH on peut effectuer le paiement avec. Donc dès que les frais d'admission اللي كتخلصهم tu suis داكشي اللي كيقولوا لك genre tu vas attendre واحد 3 jours كيقول لك حنا وصلنا للخلاص ديالك وحنا on est en train de d'étudier le dossier ديالك. اوكي كيطلبوا منك ديك الساعه تصيفط لهم جو كروا وي كيطلبوا منك بعدا اول حاجه دو تيليفيرسي ولا سكاني لي دوكيومون كاملين ديالك واحد. المهم راه ملي كتدخل اصلا ملي كتعمر مثلا ديك لا بروسيدور ملي كتبدا تعمر ديك لا دوموند ديالك بحال كتكري ان كونط عندهم فهمتي. دونك ملي كتكري داك لو بيتي كونط هذاك هو لو كونط دو كوريسبوندونس اونتر نتينا و اونتر لونيفرسيتي. اوكي فهمنا. دونك ثاني حاجه قلت لكم كيطلبوا منكم تصيفطوا لهم ديك الوريقات الدوكيومون ديالكم كاملين اللي تيليفيرسيتيوهم كيطلبوا منكم تصيفطوهم. اون جينيرال شنو كيكونوا les relevés de note ديالك l'acte de naissance si je me trompe pas photocopie ديال الباسبور ديالك quoi d'autre c'est ça je crois c'est les documents qui identifient l'identité ديالك يعني الباسبور ديالك وممكن كاع واقيلا تدفع بلا كارت ناسيونال الا ما كانش عندك الباسبور ولا افيك لاكت دو نيسونس و لو دوسي اكاديميك ديالك اللي كيكون فيه ديبلومات ديالك فهمي. الوغ ملي كتفي داكشي على حساب لو دومين و لو بروغرام اللي نتينا دافع له كيقولوا لك واش خصك دوز تي اف اي زعما ان تيست دو كونيسونس دو فرونسي ولا لا. اوكي الوغ ce qui est sûr الا كنتي غتجي دير ليتيراتور خصك دوز تي اف اي ça c'est sûr et certain. الا كنتي غتدفع دي بروغرام plus ou moins techniques scientifiques je crois pas que tu auras besoin de ce test là. anyways alors en général يجاوبوك على واحد 3 سيمانات دونك حيت خصهم بعدا 3 سيمانات حتى يوصلهم ديك فيرسيون بابي اللي نتينا صيفطتي لهم par la poste. انا نعطيكم واحد الكونساي je sais que c'est un peu cher mais من الاحسن باسكو فريمون سي لي دوكيومون كيكونوا تري امبورطون خصهم يوصلوا في الوقت وداكشي صيفطوهم في الدي اش ال. اوكي صيفطوهم في الدي اش ال. je sais qu'avec DHL كيديروا une petite remise pour les étudiants ديال 300 درهم ولا شي حاجه بحال هكا دونك ولا ميم فوا بلوس باسكو المهم انا باقي عاقله عوض صيفط 1000 درهم كنت كنصيفط عاد 640 ولا 650 المهم شي حاجه بحال هكا. دونك غتسنى لو ستريس با. دونك اون فوا غادي يوصلك داك الدوسي ديال غتوصلك لاكسبتاسيون غادي توصلك اون لين. اول حاجه شنو غدير غتوصلك في الميل ديالك. اول حاجه شنو غدير ناطون با حتى توصلك في لابوست. هذا اكبر غلط ممكن ديرو لحقاش باش توصلك واحد لابوست خصك تسنى واحد شهر ونص حيت هما بيان ما يصيفطوها لك في الدي اش ال غيصيفطوها لك باغ بوستال باغ بوست كندا اللي غتوصلك على شهر. وشوف نتوما في المغرب فين ساكنين واش كيوصلكم الفاكتور ولا ما كيوصلكمش واش غتكلفكم ولا ما غتكلفكمش هذيك اون اوتر هيستوار. الوغ ندخلو بروسيدور ديال الفيزا. بروسيدور ديال الفيزا اول حاجه قبل ما كنديرو دوموند الفيزا كندفعو السياك. شنو هو هاد السياك؟ سيرتيفيكا داكسبتاسيون او كيبيك. سيرتيفيكا داكسبتاسيون او كيبيك هي واحد السيرتيفيكا كوم سون نون لانديك بانك نتيا توا اون فيت بانك ممكن تدخل لا بروفانس ديال كيبيك اون طون كيتوديان. شنو كنديرو في هاد السيرتيفيكا؟ اول حاجه كندخلو السيت ديال الغوفرنمون دو كندا ولا طابي غير في جوجل دير remplir son
formulaire de CAQ, CAQ, certificat d'acceptation au Québec. Donc ملي كتدخل السيت ديال الغوفرنمون كتكريي معاهم بيان سور لو كونط ديالك كيطلبوا منك تيلفيرسي باسبور ياك كتيلفيرسي باسبور ديالك كتيلفيرسي اون فوتو ديدونتيتي ديال الباسبور بيان سور وكتيلفيرسي ديك لا ليتر دادميسيون اللي وصلاتك وكنعاود نذكر بان ديك لا ليتر دادميسيون اللي وصلاتك راه غير كنطبعوها كنديرو امبريمي اللي كتوصلنا اون فيت باغ في لو كونط ميل ديالنا وكنتيلفيرسيوها اوكي سي بون. Alors, mais quand téléverser les documents, si je me trompe pas, CAQ, on paye $150. $150 اللي المهم ضربوها بسبعة سبعة في حاجة كتجي 1200 درهم 1100 درهم وقيلا شي حاجة بحال هكا. بون ملي كندفعو السياكو بالحساب 4 سيمين كتوصلك لا ريبونس و 4 سيمين حتى هي كيما قلت لكم كيوصلك في الميل ديالك وماشي اون جينيرال سي 99% بانها كتكون ان افي فافورابل باسكو ما كيكون عندك لا في ما عندك لا اونتيسيدون كريمينال لا حتى حاجه. دونك ملي يوصلك السياكو غتبدا لا بروسيدور ديال الفيزا. الو il faut savoir que في كندا قرايه ماشي فابور وخصكم تردوا البال ملي كتكونوا كتقلبوا على لي فري دو سكولاريتي. اول حاجه كنردوا لها البال هي كاين فري دو سكولاريتي بور لي سيتويان كنديان معاهم كيكونوا لي ريزيدون بيرمانون زعما الناس اللي عندهم لا ريزيدونس بيرمانون مي باقي ما عندهم لا سيتويانتي وكاين بور لي فرونسي وعاد كاين بور لي اترونجي. دونك نتوما ملي كتشوفوا بور لي اترونجي اون جينيرال ماشي اون جينيرال مي راه اللي كاين اون فيت سي كو كتلقى باغ اكزومبل بور ان كنديان او ان ريزيدون كتلقى الميتريز ديالو غتطلع له بواحد $8000. الوغ كنتا سمعوني مزيان وما تصدموش عافاكم انت اللي اتيديون اترونجي كتطلع لك على حساب لا ميتريز ديالك سي اون جينيرال اونتر $18000 و $20000 اللي هي ما يعادل اونتر 15 مليون و 20 مليون ايه كما سمعتوها. الوغ مي غيجيك السياك ديالك غتقسم مع دي بارون غادي تشوف اول حاجه صراحه راه قبل ما ندفعو زعما لادميسيون دير ديبار تحاول زعما فهمتي تهضر مع دي بارون واش عندكم لي موين فينانسيي واش ممكن دي بارون يسدو كريدي واش ممكن شي واحد من العائله يسلفكم. بغيت المهم راه كنتو عارفين الكونط خصو يبان اليمونتي ومزيان عاد. الوغ وي دونك جاتنا لادميسيون ديالنا ديال السياكو كنهضر دابا. دونك جاتنا لادميسيون ديالنا ديال السياكو غادي ندفعو الفيزا ديالنا. اول حاجه هي خصنا الكونط ديالنا يكون بيان اندومونتي ولو كونط باش يكون بيان اندومونتي خص مثلا نعطيكم مثال انا مثلا عندي الماتريز ولا عندي بكالوريا غادي نبدا بكالوريا ديال واحد $18000 خصها تكون عندي $18000 في الكونط كاين زائد لي فري ديال عام لي فري سمعوني لي فري ديال عام ديال لارجون ديالك يعني لارجون باش غادي تكري سوا غتكري ولا غدير لا ريزيدونس لارجون ديال يعني لوجمون ترونسبور ديال لا نوريتور ديال فهمتي ديك لارجون ديالك خصو يكون عندك. اذا كيت هكلا المينيموم خص طون بير يصيفط لك $831 في الشهر. اوكي دونك ديك لو غارون سولفابل ديالك خصو يدير واحد التعهد كوم كوا غادي يبقى يصيفط لك داك المونطون كل شهر وداك الفلوس
ديال اللي غادي تحتاجهم نتا ديورون العام ديالك كامل ياكو، زائد فلوس اللي غادي تحتاجهم ديال لا سكولاريتي ديالك، خصهم يداروا في داك لو كونط ديال لو غارون سولفابل ديالك ويتبلوكا. اوكي. المهم هادي هي صراحه ليطاب لي شويه ان بو ديليكات باسكو جو سي كو القرايه في كندا صراحه ان بو ديفيسيل. كاين دي بورس مي هاد لا فيديو ما غاديش نهضروا على لي بورس، في نوتر فيديو غادي نهضروا على لي بورس. المهم هادشي اللي كاين. دونك باش ما نزيدش نطول عليكم، هاد الفيديو كانت على تكاليف الدراسة في كندا وتأشيرات الدخول. دونك كانت على لي زيتود اون جينيرال وعلى الفيزا ديال étudiant au Canada. J'espère que vraiment la vidéo vous a apporté un plus وحاولت نكون نعطي لي ديتاي او ميم طون نكون مختصره كوم سا لا فيديو ما تجيش طويله بزاف. و جو برومي لا فيديو بروشين غادي نكون كنهضر فيها على لي ريفوني مونسيوال ديالك، لي ريفوني مونسيوال اون فيت لي ديبونس، بغيت نقول زعما لي ديبونس اللي ممكن تخسرها اون طون كيتيديون. غنهضر على الخدمه هنايا في كندا باسكو عندك الحق تخدم 20 ساعه والخدمه موجوده الصراحه. غنهضر على الخدمه اللي ممكن دير، غنهضر على لافي في الكامبوس، غنهضر على لافي استوديونتين اون جينيرال. و جو كرو هذيك غادي تكون لا دوزيام فيديو لا تروازيام فيديو ابري جو بارلي على لي بورس. المهم je vais essayer de parler en général كما قلت لكم على la vie étudiantine au Canada. وإلا باقي عندكم d'autres questions اللي ما تطرقتش ليها كتبوها لي في زعما essayez d'entrer en contact avec moi, je vais vous répondre avec plaisir. J'espère que vraiment هاد la vidéo تكون عجبتكم و abonnez-vous إلا vraiment عجبتكم المحتوى ديال لاشين ديالي. Je vous dis sur ce merci ou à la prochaine. Bye bye.